ومعانا النهاردة مرض جيني نادر جدا وغريب، اسمه يو اتش سيندروم، او بالعربي كده متلازمة الشعر المنكوش. المرض ده نادر جدا جدا جدا، لدرجة ان الاحصائيات بتقول ان عدد المصابين المسجلين بيه في العالم كله 100 شخص بس. اعراضه بتبدأ تظهر ما بين سن 3 شهور و12 سنة. شعر الأطفال المصابين بيه بيكون جاف جدا ومبهدل ومتطاير، ثابت على شكل معين ومستحيل يتسرح. في الغالب شعر الأطفال المصابين بيه بيكون أشقر أو نحاسي. يعني عزيزي أبو شعر أسود، اطمن، احتمال كبير ما يجيلكش المرض ده. لو جينا بصينا عليه تحت الميكروسكوب هنلاقي إن طرف الشعر العادي بيكون دائري، لكن في حالة المرض ده بيكون مثلث كده. لكن الحمد لله المتلازمة دي بتأثر على شعر الراس بس، ما بتسببش أي ضرر صحي للمصابين بيها. والأجمل إن المرض بيبدأ وبيختفي لوحده مع بداية سن البلوغ. الشعر بيبدأ يرجع لطبيعته تاني. وفي النهاية ما تنساش اللايك والاشتراك علشان يوصلك كل جديد. وسلام.